تحصلت اليوم على ال médaille d'or، راني فرحان بزاف، وكانت ال médaille شوية صعبه. وغدوه ان شاء الله عندنا les finales باش نزيدو نجيبو les médailles، والحلم تاعي ان شاء الله نتكاليفا باش نروح les Jeux Olympiques. عندنا qualification اللي حتكون في بطوله العالم في بلجيكا، ان شاء الله نتكاليفا باش نروح les Jeux Olympiques.